نص كيلو دقيق. طلعنا بقى كام واحده؟ دول 6 والستة التانيين اهم. شوفوا الجمال، بصراحه تحفه، ارخص من اي حاجه بتشتريها بقى من بره. شوفوا صينيتين ما شاء الله كبار اهم. شوف ارخص من شقه الفول والطعميه ما تديها بصراحه لابنك ولا لبنتك وانت رايحه وهي رايحه المدرسه اهم. شوفوا الكميه قد ايه، نص كيلو. طلعنا 12 واحده كبار ما شاء الله، يعني الواحده لوحدها تكفي بصراحه. بصوا يا جماعه، شوفوا بقى الجمال، شوفوا التسويه بتاعتها طريه بقى خالص ازاي. شوفوا الجمال، تحط بقى كده في الشنطه كده للاطفال في المدارس، تحفه. شوفوا حلوه ازاي قوي. شوفوا يا جماعه طريه خالص ازاي. التسويه بتاعتها تحفه. هندخلها بقى كده الفرن. بصوا يا جماعه، والله الفطاير دي ما كلفت معانا حاجه. بصوا رخيصه وبسيطه وما شاء الله بتنفع للمدارس، جميله جدا. معانا هنا بقى كوبايه ميه، معلقه كبيره خميره، معلقه كبيره سكر، هنقلبهم. معانا هنا تلت معلقه زيت، ودي بيضه، دي بياض البيضه، ودي ايه صفار البيضه. دي هنعينها بقى ايه، دي الوش، ودي صفار البياض بتاع البيضه. لو عايزه تستغنى عن البيضه مش مشكله. وهنا معلقه خل كبيره، وهنا معانا نص كيلو دقيق اهو، ودي معلقه بيكنج باودر صغيره، ودي رشه بقى الملح. نبدا بقى نعجنهم. بصي حبه فطائر بصراحه تحفه. هنفضل بقى نعجن فيها بقى كده، هي مش محتاجه عجن ولا حاجه. هنعمل بس كده ايه، العجينه هي سهله وجميله مفيهاش اي مجهود. خلاص كده بصوا احنا لميناها بس كده خلاص، ومش محتاجه يعني عجن كتير ولا اي حاجه. هنحطها بس في طبق كده تاني. تدهني كده رشه بس كده زيت صغيره. الطبق ده ونغطيه بقى، سيبها بس كده ترتاح ايه بتاع بس ايه ربع ساعه كده واقل من ربع ساعه. بس كده الشنطه كده ارجع لكم بقى تاني. هنا بقى الخميرين العجينه. شوفوا يا جماعه الجمال، ما شاء الله. عامله ازاي، تعملها بقى كده قبل بقى ايه ما تكوريها. شوف احنا هنحتاج كده ايه، وزنها هتبقى فطيره كده 90 جرام. هنكورها بقى كده ده بالك، ونحط بقى في الصينيه. معايا هنا بقى صفار البيض، البيضه اللي احنا حشناها، وهنا معلقه لبن، وهنا معلقه فانيليا. هنقلبهم بقى كده. خلاص بقى كده احنا كده كورناها كده، هنبططها بقى كده اهي. سيبناها بقى ارتاحت شويه، حاجات بسيطه يعني. شوفوا العجينه معانا ما شاء الله، عامله زي الزبادي تحفه. بصوابعك بقى كده بس كده وخلاص.
بصي الفطائر دي سهله وبسيطه وما فيهاش اي حاجه ما شاء الله. بططناها بقى كده، هندهن بس كده الوش بتاعها. حاجات كده ايه مش كتير، بسيطه بس كده يطلع معاكي لونها كده ذهبي وجميل. نحط هنا بقى رشه جبنه موزاريلا كده، على كل واحده كده شويه. وهنا حبه فلفل الوان، خلي كده شكلها جميل. اهي ما عندكش فلفل الوان، اي حاجه متوفره عندك. وكده قطعه بسطرمه، حاجه كده صغيره. عندك بسطرمه ما عندكش مش مشكله، هي كانت عندي حته يعني صغيره كده فايضه في البيت، قلت ايه لما احطها. نحطها بقى كده، هندخلها بقى كده الفرن. بصوا يا جماعه والله الفطاير دي ما كلفت معانا حاجه، بصوا ورخيصه وبسيطه وما شاء الله بتنفع للمدارس، جميله جدا. ندخلها بقى كده الفرن يا جماعه. بعد بقى ما طلعت بقى من الفرن هنغطيها بس كده بفوطه. نص كيلو دقيق، طلعنا بقى كام واحده، دول 6 والستة التانيين اهم. شوفوا الجمال بصراحه تحفه، ارخص من اي حاجه بتشتريها بقى من بره. شوفوا صينيتين ما شاء الله كبار اهم. شوف ارخص من شقه الفول والطعميه ما تديها بصراحه لابنك ولا لبنتك وانت رايحه وهي رايحه المدرسه اهم. شوفوا الكميه قد ايه، نص كيلو. طلعنا 12 واحده كبار ما شاء الله، يعني الواحده لوحدها تكفي بصراحه. التسويه بتاعتها تحفه. المقادير دي هتعجبك قوي وطريه ازاي. شوفوا يا جماعه جميله قوي. نص كيلو دقيق. بصوا يا جماعه شوفوا تحفه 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 بصراحه.